صفيحة اللحم أو اللحم بعجين من ألذ وأسهل الوصفات اللي ممكن تعمليها، وبربع كيلو بس النهاردة هعملك الوصفة هتكفي الأسرة كلها. يلا نبدأ كده الفيديو ونقول بسم الله ونشوف الوصفة بتاعتنا بتتعمل ازاي. بس قبل ما نبدأ حطوا لايك واعملوا معايا اشتراك في القناة. جبت طبق كده ونزلت فيه ب700 جرام من الدقيق. هشيل منهم حبة علشان لو العجينة احتاجت مني وانا بعجنها وكده يعني، او ساعة الفرد برضو افرد منهم. نزلت على 700 جرام من الدقيق بمعلقتين من السكر، ومعلقة صغيرة مليانة من البيكنج باودر، ورشة من الملح، وكيس من الخميرة الفورية اللي هو 8 جرام، وواحدة من البيض كده هنزل عليها على طول على الدقيق. ال700 جرام دقيق حوالي 4 كوبايات ونص من الدقيق بالمج كده. ببدأ بقى اعجن في العجينة بالشكل ده. لو احتاجت منه مية بضيف وانا شغالة كده. هو الكوباية الكبيرة بتاعة المية الكبيرة معايا دي مليانة مية دافية، وهي دي اللي انا استخدمتها. بس طبعا بيختلف من نوع للدقيق لنوع تاني، او انتي حاطة دقيق زيادة فانتي طبعا انتي بتبقي متحكمة في المية، شوية اكتر شوية اقل. انتي هتعجني وتطلعي العجينة كده ما تكونش بتلزق في ايدك. نفضل نعجن فيها بالشكل ده لحد 5 دقايق كده مثلا، لحد ما العجينة تمتزج كده وتبقى حلوة وما بتلزقش. لو انتوا لسه معايا هنا في الفيديو يلا حطوا بقى لايك واعملوا اشتراك في القناة عشان يوصلكم مني كل جديد. هنا كانت العجينة بتلزق شوية، ضفت لها كمان معلقة دقيق كده وظبطت خلاص معايا من غير بقى مركنها تختمر ولا اي حاجة. هنبدأ ان احنا نقطعها بالشكل اللي هتشوفوه معايا ده. هنعملها حوالي مثلا 12 رغيف 13 رغيف 14 رغيف على قد ما تقطع معاكي كور صغيرة بس كده. احنا محتاجين الرغيف معانا يبقى خفيف جدا، مش محتاجين ان هو يبقى تخين، فعادي الكورة صغريها. وهنفرد الرغيف فردة قد الرغيف اللي بنشتريه من بره، كبير حلو برضو يعني هتشوفوه معايا. في طريقة بقى اسهل لتكوير العجين. بنشيل الدقيق خالص كده وبنكور على سطح املس زي كده، بتتقطع معانا بطريقة اسرع وبتطلع مظبوطة. الوصفة بتاعتنا النهاردة اصلها وصفة شامية اللي هي سورية يعني، او وصفات بقى سوري لبناني حاجة زي كده يعني. ان شاء الله هتعجبكم كده وجربوها، وهي حلوة جدا وطعمها حلو قوي. انا هنا كده خلصت تقطيع العجين خلاص، هغطيه بكيس كده وكمان فوطة واسيبه كده لحد ما يختمر. حوالي نص ساعة هتلاقيه اختمر معاكي. وهنا بقى نجهز خلطة اللحمة بتاعتنا. 3 حبات من الطماطم و3 حبات من البصل بنضربهم في الكبة ناعم زي كده من غير ما نضيف لهم مية. بعد كده بننزل عليهم معلقة صغيرة من الملح، وبعدين رشة من الفلفل الأسمر. وادي ربع كيلو من اللحمة، هنعملها بربع كيلو لحمة بس حابة تزودي اللحمة عن كده ما فيش أي مشكلة. وضفت لها كمان 100 جرام من الدهن بشراه. هنضيف بقى كده الفلفل الأسمر ما كناش ضفناه. مكون أساسي بقى ودي بهارات 7 بهارات رشة كمان كده. المكون الأساسي اللي المفروض كنت أنا ضفته بس أنا نسيته للأمانة يعني، اللي هو دبس الرمان. بتضيفي منه معلقتين كبار من دبس الرمان، بس أنا نسيت إن أنا أضيفه للوصفة. انا عندي دبس الرمان بس هو نسيته، معلش بقى. كده هنعجنهم في بعض لحد ما يمتزجوا خالص بالشكل ده. حابه اضيف لها كمان عودين من البقدونس. في ناس بتضيفه في ناس لا، انا ما ضفتوش. لو انت حابه تضيفي البقدونس او الكزبره مفيش اي مشكله. وهنا العجينه كانت خلاص اختمرت بالشكل اللي انتوا شفتوه ده وبقت جميله جدا. هنبدا بقى ان احنا نفردها. هنجيب بقى نشابه او بايدينا زي ما احنا حابين. انا كده هنا كنت ببعدها عن بعضها لانها زي ما انتم شايفين لزقت في بعضها بعد ما اختمرت. وببططها برضو شوية كده عشان تبقى سهلة وجاهزة على الفرد على طول. خلاص كده نبدأ بقى نفرد في العجينة.
هنسويها النهاردة على عين البوتاجاز من غير ما نحطها في الفرن. يعني لو حابين تسووها في الفرن ماشي، مفيش اي مشكلة، بس هتشوفوا انها على البوتاجاز سهلة جدا وما بتاخدش اي وقت خالص. فردت بقى العجينة بالشكل ده، شفتوا هي كرة صغيرة وفردت لنا رغيف حلو كبير، علشان احنا هنخلي سمك الرغيف خفيف جدا. هي الصفيحة لازم تكون الرغيف بتاعها خفيف قوي بالشكل ده. وبعدين انا هعملها لكم بطريقة ذكية جدا، مش هتاخد مننا وقت على النار. هفرد كل العجين بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، كله خفيف يعني. اعتبريها انها كده يعني الرغيف ناقص ان هو يشف معاكي، خفيف خالص. خلصت كده فرد العجين كله، بحط دقيق بين الارغفة علشان ما يلزقوش على بعض. وبعد كده بجيب طبق زي كده وبحط عليه الرغيف العجين، بفرد بقى حتة من العجين بالشكل ده، بتخلي برضو العجينة خفيفة ما بتكتريهاش. هي بصراحة المفروض تزيد شوية عن كده، لان انا هعمل فكرة فيها حلوة جدا كده هتعجبكم. بس انا عاملة بربع كيلو لحمة بس، فعشان كده برضو مش كتير. بروح حاطة بقى رغيف تاني على الصفيحة بالشكل ده. لو انت هتسويها في الفرن ما تحطش الرغيفين على بعض. لو هتسويها على النار زي كده في الطاسة، بدهن دهنة خفيفة في الطاسة بزيت كده، وبحط الرغيف بالشكل ده. الزيت بقى بيديها تحميرة حلوة من تحت، وبتهدي النار علشان اللحم يستوي، وبتقلبيها بالشكل ده. نشوف رغيف تاني كده علشان تشوفه كويس. دهنت الزيت وهبدأ بالشكل ده برضو احط الرغيف وانزل عليه بالرغيف التاني. وعلشان بقى العجين يلزق في الرغيفين ويبقوا الاتنين تيجي تفتحيهم كده يطلع هنا وهنا، لازم وانت شغالة على النار كده تضغطي على الرغيف كده بالاسباتولا مثلا، تضغطي كده، اضغطي وانت وهو بيستوي. وهو مش هيحتاج ان انت تغطيه ولا حاجة، تغطيه لو انت هتسوي رقة واحدة بس والعجين هيبقى من على الوش، يبقى هتغطيه. بنضغط زي كده علشان هتشوفوا في النهاية بقى ازاي رغيفين. هنا بعد ما سويتهم كلهم بحطهم في حلة زي كده، وببدأ بقى في الاخر افصلهم عن بعض. يا جمال يا جمال، وعظمة على عظمة يا ست. روعة روعة روعة، ان شاء الله هيعجبكم. ما تنسوش بقى تحطوا لايك للفيديو وتشيروه مع اصحابكم، واشوفكم على خير في وصفة تانية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.